حلقة خاصة للدكتور احمد الشلبي. عمي اللي عنده شيء ويا الدكتور احمد الشلبي وعنده ملفات، والرجال بنفسه قال اذا عندكم ملفات، عندكم اثباتات، طلعوهن. ايش تظلون تمعمعون يابا؟ مثل انور الحمداني وجماعته الشلة، ولد تطبون على الخاص النسوان والبنات. انتو بنات عيب تطبون على الخاص بابا. انتو النسوان شغلكم البيت، صلاة بالبيت ودعاء بالبيت، تصلون وتدعون وتلعبون جهالكم، تسبحوهم، شوفوا رجلكم شيري، تغسلون ماعين، تغسلون بيت. ما يصير تطبون على الخاص وتفشرون يابا. انتو شنو شغلكم عمي؟ يومية فشار. شلون فشار؟ حتى انا ما اقدر افشر فشار بالامام علي، واعرف اللي تفشر مرتين لو خلاف فشرتي ترى اغزيك بالامام علي، واعرفك بيا قناة كنتي وهسه حولتي بالبغداديه، وش قد بكتي مال فطوركم علينا، ولا تخليني اجيب طاري اسمك ولا تلحين. عندكم اثباتات طلعون يا بعد شلبي، لا تظلون توسوسون. وقبل اول ما استلم الرجال قال لكم بعد سنتين ميزانية ترى راح تهبط، ترى راح تدمرون. ما حد ما سمع كلام. شو يسوي لكم؟ بالنسبة لانور الحمداني ابو علق السلاج، خاف قاتل بمصر بعلي بن ابي طالب اسويك كشري، كشري بعلي بن ابي طالب. وتشري شنو كشري؟ كيفك لو فول، خاف تفتر بالشقه، ترى كل شيء ما يفيدك. اطلع من العمارة هاي باسكندريه، خذ لك فره.